FM. الكلمة ليك. Raslema, Sbeh el-Khir, Nesl. D'abord, merci pour ton invitation, Bilal. Avec plaisir. Donc, أنا باش نبدأ نحب نعرف وفات باللا psychologie positive. أنا باش نعرفوا بها جوست حبيت نقول لك جوست حاجة بركة سماح بالحق نعديو رانا جماعة كاملة ما نحكيو كان على السياسة كان على الحاجات معناتها تونسي اليوم تعب غيالمون معناتها تعب. الجمعة اللي فات في لو ليفر دو لا سمان نحن نعملوا كل مرة نعطيو شنو هي ليفر معناتها نجموا ننصحوا به عطيتهم دونك صوفي مون امور دونك يحكي على شمس دبريز يحكي ان بتي بو على الطاقه الايجابيه دونك هذه هي جاتني الفكره باش بالحق معناتها باش شاك فان سومان هكا تجي انت بحذانا وتحكينا شويه هكا على الطاقه الايجابيه وتفعيلها في الحياه اليوميه كنت تفسر لنا الساعه شنو هي فوالا الديفلوبمون بيرسونيل oui tout à fait c'est vrai qu'il y a un peu de confusion معناتها on parle souvent donc de la pensée positive l'énergie positive ou ça il y a une compréhension assez simpliste des choses qui fait que bon on n'arrive pas vraiment à appliquer tout ça في حياتنا اليوميه au fait. Donc ce qu'il faudrait déjà comprendre que la psychologie positive c'est vraiment tout un courant qui a vu le jour officiellement en 98 et qui a eu beaucoup de succès. علاش parce que au fait il pose des questions essentielles qui sont par rapport au bonheur, comment être heureux. Et cette psychologie positive, au fait, elle offre un ensemble de plein de stratégies qui permettent de répondre justement à ces questions. Comprendre c'est quoi le bonheur, redéfinir même la notion du bonheur. Et voilà, c'est très important. C'est une philosophie, au fait, qui est très très forte. واللي كي نفهموها justement نجموا نذوقوا السعادة الحقيقية le vrai bonheur. Bon, ça paraît tout ça fumeux, de la théorie, mais justement il y a des techniques et des outils qu'on peut appliquer باش نجموا نوصلوا نكونوا فرحانين في حياتنا. voilà نكون سعيد ونكون فرحان. سورتو بالمسايس معناتها ساتوري على الاخر معناتها. شوف بلال باجي في الراديو معناتها ساتوري بالبوليتيك في الليل الطاقة الإيجابية الطاقة الإيجابية. هاو تحكي لنا خويا كيفاش نكونوا سعداء. لكن هو ساتوري بوليتيك لكن ينجم واحد معناتها faut pas prendre la chose avec une connotation négative. ينجم يكون غرمرة فما ناس مغرومين بالسياسة يعملوا جو في حكاية اللي تظهر لك أنت ستريسون كي يبعد عليها يولي هو ديبريمي. tout à fait كيما اللي جماعة الكورة معناتها كيما جماعة الاقتصاد معناتها il est sur sa voie donc il le fait avec amour avec conviction même s'il y a des aspects qui ne sont pas forcément معناتها إيجابيين يظهروا له معناتها من البرا حاجات صعاب des difficultés mais étant donné اللي هو على الثنية نتاعو il a les moyens en lui pour pouvoir justement voir ça comme des challenges plutôt qu'يشوفهم des obstacles et tout ça. Et donc on est heureux même quand on fait de la politique si on est convaincu de ça. Il ne faut pas non plus voilà. Alors, donc justement mais j'aimerais revenir moi sur des aspects que j'ai préparé. J'avais envie vraiment profitant le fait en direct de communiquer ça. Redéfinir la notion du bonheur est très importante. Parce que à un moment le bonheur قاعد ياسر مفهوم اللي هو محدد بالعوامل الخارجيه معناتها الظروف الخارجيه qui sont fixées et imposées par la société معناتها des critères محددين par donc des grands standards de la société qui même مثلا il faut avoir de grands diplômes pour être heureux pour réussir il faut avoir برشا فلوس كرهبة طيارة دار كبيرة enfin tous ces critères là avoir un bon mariage et tout ça non pas que ces choses ne soient pas importantes. Si, elles le sont. أما كيف نخلي ساعاتي conditionnée بهم معناتها l'idée même du bonheur de mon bonheur dépend de ces choses extérieures. غادي وين الإنسان ينجم يعيش برشا ضيق النفس le mal-être au fait اللي هو c'est devenu le mal du siècle au fait واللي ينجم يحس روحه malheureux et dans les deux cas كاين مملكشي الدار الهايله بالبيسي والبروموسيون فوالا والبروموسيون في الخدمه اللي يحب عليها يحس روحه دايوغ يحس بالاحباط ويبدا ثم عادك الثقه بالنفس اللي تبدا تنقص ويكثروا لي كومباريزون وني عاده معناتها فيك لي هذاك خير مني وهذاك لا سي فريمون معناتها يحل عليه باب لا سوفرانس باب العذاب وفات وحتى لو تروك سي كو حتى كان الواحد يتحصل ساعات معناتها على الخدمه اللي يحب عليها ولا المراه اللي يحب عليها ولا الراجل اللي يحب عليه والدار والفلوس تنجم تلقاه
cette personne باش تلقى معناتها très très malheureux même لو كان هو محدد السعاده نتاعو بالحاجات هذوكم برك en fait c'est ça donc le truc et donc هوني le point fort de la psychologie positive هو كيفاش تتعلم تعيش سعيد مهما كانت الظروف الخارجيه ça c'est très très fort معناتها ça c'est un apprentissage en fait on réapprend en fait حتى كان هما كانوا معناتها حاجات موجودين في التقاليد القديمه نتاعنا برشا معناتها mais on les a perdus bon alors كيفاش نفهموا donc par exemple donc qu'est-ce qui fait que certaines personnes deviennent plus épanouies بعد ما يعيشوا des épreuves difficiles علاش معناتها ثم عباد qui ont la capacité de réagir avec une grande sagesse, beaucoup de confiance, qui gardent une attitude profondément positive, malgré donc les contraintes très difficiles qu'ils peuvent connaître, ils peuvent vivre, alors que d'autres personnes, au contraire, sont très vite anéantis. Il est désespéré, ils peuvent connaître de grandes dépressions. Déprimés. Qu'est-ce qui... C'est ça la psychologie positive. Des outils qui déjà de manière différente face plutôt un challenge, une opportunité, que نقول عليها donc c'est une difficulté et je baisse les bras ونولي نحس في روحي ضحية متاع donc العوامل الخارجية en fait. Et donc هوني نحب نعرف بالمرحلة الأولى اللي يلزم كل واحد فينا وفات يفهمها ويستوعبها مليح ويحاول يطبقها في حياته وهي أن مسؤول كل حد فينا مسؤول على الحاجة اللي يعيش فيها كل يوم في حياته معناتها مسؤول على tout ce que j'ai pu créer tout ce que j'ai pu manifester dans ma vie أنا مسؤول على سعادتي في حياتي أنا مسؤول على الكوبل متاعي في حياتي أنا مسؤول على الكونت en banque متاعي c'est vraiment très très important en fait. Donc que ce soit كما قلت لك معناتها في الخدمه نتاعي que ce soit dans mon couple que ce soit dans mes relations avec mes enfants مع اهلي مع اصحابي مع امي مع بابا donc avec toutes les relations معناتها qui sont dans ma vie sociale je suis à 100% responsable de tout ce que je vis سواء كانت وفات الحاجات هذوما خايبه ومقلقتني ومش عاجبتني ولا زاد حاجات باهيه معناتها مسؤوله على كل شيء في حياتي مسؤول fait معناتها c'est très important aussi de relever ce point مسؤول معناتها libre مش معناتها كوبابل انا متسبب فيهم و جو سوي كوبابل و جو سوي فوتيف سورتو بارابور للحاجات الخايبين مسؤول تتراوني من لو بوين دو فيو جو سوي ليبر اي جو بو شانجي تو سا عندي المفاتح في يدي اللي نجموا يخليوني نبدل الديريكسيون نتاع حياتي ونوجهها وين انا مانيش باش نكون ضحيه المجتمع ولا ضحيه العوامل الخارجيه فوالا باش واحد يحاول يتعلم فريمون جو دي جانسيت سور لو مون نتعلموا نخرج من العقليه نتاع الضحيه alors هوني زاد الفكره نتاع المسؤوليه n'est pas toujours facile à saisir et accepter على خاطر تنجم تقلق معناتها ينجم واحد يقول لك بربي الباترون تاعي معيفني في حياتي وفي الخدمه معناتها كيفاش انا المسؤول راجلي ولا مرتي متعبتني كيفاش انا المسؤول اولادي مهبليني في الدار في القرايه كيفاش انا المسؤول عليهم على الكومبورتمون تاعهم et c'est là que le vrai travail. Donc كنا نحكيو على فكرة تحمل المسؤولية، دونك تحمل المسؤولية كاملة، وقت اللي أنت تحب تجاري نهارك ولا تحب تجاري حياتك كيفاش تنجم تجاريها، ما عادش تكون في دور الضحية بل تتحمل مسؤولية حياتك والنهار اللي كيفاش تحب تعديه. كنكملوا نحكيو في السنس هذايا. بالضبط وفات معناتها فكرة المسؤولية مهمة برشا باش نجم أنا نغير فيكتيمون حياتي ونعطيها الاتجاه اللي أنا نحب في الدومينات الكل معناتها كو سوسوا في الدومين البروفيسيونيل ولا في حياتي العائليه في صحابي في كل شيء. دونك هوني نحب نعاود جوستومون نحكيو عليها معناتها الفكره نتاع المسؤوليه اللي هي قلنا ينجم العبد ماهيش بالساهل يقبلها ويقول انا مسؤول في كوني معناتها علاقتي مثلا مع زوجي ماهيش ماشيه بالكدا ولا علاقتي مع صغاري ماهيش ماشيه، كيفاش انا نكون مسؤول عليها. دونك هوني حبيت جوست نبين سي تري تري امبورطون اللي المسؤوليه معناتها مش انا متذنب، مش انا غلط، مش انا معناتها
la faute elle me revient, mais plutôt المسؤولية هي تحطني قدام الدور، تعطيني comme une sorte de technique معناتها مفاتح باش نجم انا نغير العلاقة نتاعي اللي عندي معناتها مع العوامل الخارجية que ce soit كما كنا نحكيو معناتها avec les membres de ma famille mes amis والا les situations اللي انا قاعد نجلب فيهم روحي لحياتي. عندي انا المفاتح اللي باش نجموا يخليوني نجلب روحي الحاجات اللي نحبها عليهم. دونك هي نوع من الحريه سكي اون تري تري بون نوفيل. يقول لك معناتها انت مسؤول على الشيء اللي قاعد تتحصل عليه في حياتك، راهي حاجه باهيه معناتها انت تنجم تتحصل على الباهي، وكان ثم حاجات ما همش عاجبينك في حياتك مقلقينك عندك لي مويان دو فير ان ترافاي سور توا. معناتها واحد يغوص في روحه، سي ان ترافاي دانتروسبكسيون اللي يخليك تفهم شنو ما الافكار، شنو ما العقائد، لي كرويانس اللي مغروسين فيك واللي تسبوا في النتائج اللي انت عندك في حياتك، سواء كما قلنا قبيله سواء كانت النتائج هذه باهيه والا حاجات ما تعجبكش وتقلقك وفات. دونك il ne s'agit pas معناتها باش نحاول مثلا نبدل راجلي ولا باش نبدل الباترون تاعي والتصرف نتاعو، ولا نستنى صغاري يلزمهم نبدا نلوم اون بليس ندخل في اللوم صغاري هكا وهكا، نحب معناتها نبدل كل شيء لبرا. هوني المسؤوليه تخليني سك جو ديريج تو سو ترافاي فيغ موا. انا المسؤول معناتها انا اللي باش نتعلم نعرف روحي اكثر ونغوص في روحي اكثر باش نحاول نفهم شنو مسؤوليتي في كوني نجلب روحي كو سو سوا علاقات طيبه بيزيبل افيك مي كوليغ لي ممبر دو ما فامي صحابي، والا او كونترير نجلب روحي العرك والصعوبات والمشاكل والقلق والستريس. دونك هوني دوري اني مسؤوليتي تكون مع روحي اولا باش نفهم شنو كما قلت الافكار اللي انا مغروسه فيا، وبلو بريسيزيمون الافكار هذيا او فات مغروسه في سكون ابل اللاوعي معناتها في السوب كونسيون تاعي، واللي هي تديريجي فيا وديريجي في حياتي وانا مانيش معناتها شاعر بها وين تهز فيا. سي بور سا كو سي تري بروفون كوم ابروش هذه لا بسيكولوجي بوزيتيف او دولا معناتها من الاسئله نتاع كيفاش باش نجم نكون سعيد وكل، هي توصلنا كي واحد باش يدخل يتوخى معناتها الديمارش هذيا باش يخدم على روحه. او فات سي اون ميور كونيسونس دو سوا، واحد يعرف روحه يكتشف روحه واش عنده كم افكار favorable qui lui permettent d'attirer à lui des résultats qui sont satisfaisants, positifs, ou elle a des résultats médiocres. Finalement, c'est très en rapport justement avec cette connaissance de soi où il va donner le meilleur de soi dans cette démarche-là. يقول لك الكلام هذا الكل يمكن عنده الأهمية متاعه، لكن حد شيء ما ينجم يساوي ورقة بروموسبور نربحها نعمل 500 600 مليون تنولي سعيد جدا وننسى فهمتني معناتها هالحكاية هذوما كلهم. اسكو لارجون ابورت لو بونور اي بو ريزودر توت سي بروبليماتيك لا، معناتها اللي عنده فلوس واللي لاباس عليه اسكو كوميم il doit faire tout ça, il doit s'auto-coacher, il doit trouver des solutions profondes de lui-même. Est-ce que il y a معناتها je parle au nom d'autres personnes qui raisonnent comme ça يقول لك لا بالعكس انا راه مشكلتي كلها فلوس والمشاكل كلها تدور على الفلوس. Est-ce que l'argent peut résoudre tous ces problèmes-là? Au fait, هي ثم عقيده ديجا لازم واحد يختم عليها اللي يقول لك مثلا لارجون نو في با لو بونور. ديجا هذه واحد لازم ينحيها من روحه على خاطر سي لارجون كونتريبيو ا كريي لو بونور. اي لو في كان واحد معناتها تبدا عنده هالفكره هذه فيه تنجم تكون له هي سبب عراقل باش ينجم يجلب روحه الفلوس. الفلوس كي كونتريبيو ا كريي معناتها رفاهه العيش لو كونفور. لا وتحل بعض المشاكل خاطر فما برشا عباد. انا علاش يمكن لا كيسيون باغي هكا ان بو تريفيال مي سي اون كيسيون بوزي. Voilà, يقول لك أنا بالعكس أنا معناتها on a tendance parfois à résumer nos problèmes et à englober ça sous معناتها la problématique de l'argent. يقول لك أنا والله كان بشوية فلوس نحل مشاكل الكل ولي أموري واضحة ونولي سعيد. Mais il faut répondre à ces gens-là. ما يكفيش هذول. Tout à fait, tout à fait. هي justement معناتها dans la démarche du développement personnel parmi معناتها les objectifs اللي الواحد يحددهم في حياته هو كيفاش باش ينجم justement يتولي الفلوس ما عادش مشكلة. ينجم يتحصل عليها من غير التعب على خاطر كان انا عندي عقيده في وانا مانيش شاعر فيها اللي شاعر بها وفات اللي ما يجي شيء بالساهل
ثم برشا يلزمك تخدم يلزمك تعمل دونك تولي كل شيء فيه صعوبه في الحياه اي سي سا كي في كو ثم التعب اللي ما يخليكش تنجم تجلب روحك الفلوس سي دون سو سونس وي لي امبورطون دو سو كونيتر نون با باسكو سي بلوز امبورطون كو دافوار دو لارجون مي باسكو سي لو موين كي تو بيرميتري دو غانيي بلو فاسيلمون لارجون تنجم تتحصل معناتها على كل رفاهيات العيش بطريقه اسهل كان تحطم تكسر العقائد اللي عندك واللي احنا ماناش شاعرين بهم ومنين تحصلنا عليهم سي سا سي دي كرويانس هما فريمون معناتها فريمون مغروسين au fait c'est comme des graines منين جاو هما c'est la somme de tout ce que nous avons eu depuis les croyances peuvent provoquer du stress chez l'autre humain. Ça peut être une source de stress. Les croyances, ils engendrent des résultats في حياتنا qui sont là dans le monde extérieur. مثلا نقص نتاع المال، نقص السعادة في الكوبل qui font que نولي ستريسي parce que je suis en manque. ثم نقص نتاع حاجة. وما هو كان أنا باش نخمم اللي كان الفلوس كي يجيو سايي جو سوي اورو وسعيد وحليت مشاكلي هذه هي جوست الغلطه المشكله مش في الفلوس حاجه باهيه برشا سي اون انرجي كي اي ابسولومون بوزيتيف اما كان باش نحدد السعاده نتاعي نقول الفلوس هي اللي باش تحلي مشاكلي هذه اللي معناتها واحد ينجم جوستومون يغلط فيها علاش باسكو اون لو سي دايوغ plein de personnes, ça peut être aussi un cliché, plein de milliardaires, plein de personnes qui sont très riches, عندهم ديار بالبيسينات وعندهم معناتها toutes les aises financières كل شيء موجود كي تجي تحكي معاك العبد تلقاه il est malheureux au plus profond de lui معناتها ما يهمني شيء هذايا الكل انا je ne suis pas bien donc tu te dis mais شنو alors qu'est-ce qui rend heureux الفلوس موجوده الصحه ساعات حتى تبدا كي موجوده والعبد ماهوش سعيد donc en fin de compte شنو اللي يعرقل cette sensation نتاع السعاده profondément هي الافكار السلبيه اللي مغروسه فينا à un niveau معناتها نتاع اللاوعي واللي كي نخدم انا عليهم دونك بمعرفه روحي انا ونخرج من العقليه نتاع الضحيه اللي انا ما عنديش الفلوس كان تتوفر لي الفلوس تو نولي سعيد كان نعرس تو نولي سعيده ولا سعيد كان ولادي ينجحوا ياخذوا معناتها النتائج ممتازه كل كيف نولي سعيد donc c'est ce conditionnement que je mets par rapport à mon bonheur par rapport à l'acquisition نتاع الحاجات هذوما العوامل الخارجيه qui fait que نولي نعرف روحي اكثر معناتها وهذه هي نعاودوا نرجعوا للمسؤوليه نخرج من العقليه نتاع الضحيه سي فريمون ان ترافاي كي مانيفيك خاطر نربح معرفه روحي et je me pose des questions essentielles انا علاش هوني وفات حبيت مليار يفرهدك توا اهم مليار انا نحب نستغل المليار ولا الكلوب تربح نهار الاحد فما حتى اشكاليه زوزه ما تنقول لك انا مشكلتي نحب نسال الاستاذه سماح ونستغل وجود سي معز يعني اساسا هو على لسان معز ده واحد اللي يضطر ديما يكذب على مرته مثلا وديما يقول لها ماشي نقري في باريس وماشي كذا وهذه الاغنيه ليك وهذه كذا واحد كيف يمشي في المسائل هذه اللي يلقى ساعاته يعني في المسائل الدقيقه والحساسه واللي احنا نتبعوا انت تعرف على شنو الملف اللي نحكي عليه بيان سور وحساس في المسائل هذه ايش تنصحوا انت الاستاذه ملف جوديسيو على اهم الجواسيس الامريكيه يعني يلزم يصارح يحكي خاطر الراجل ديما مغامرات ويجي يعني المسائل هذه يكون فما الصراحه فيها ولا يكون فما معناها بالضبط شنو ولا افكتيفمون باش تنصح الاخ معز الجودي تحديدا في المسائل هذه هذا هو عاش لا بيعطيك ليكزامبل خلينا نحكي خلي الكوتش تورينا تنورنا في الحكايه هذه هي شنو الحكايه معناتها سي الخوف تسمع معز الخوف اللي هو عند الناس كلها فماش نقول انا ما نخافش برشا عباد معناتها نبداو نحكي معاهم دون لي سيونس اي يقول لك لا ما نخافش انا خاطر كي تجبد المعنى هكا تقولوا الخوف يقول لك ما نخافش تخليها خوف من العبابث ولا خوف معناتها من العباد وهي سي فريمون اون ايموسيون معناتها سي ناش كيفاش تقال بالعربي معناتها احساس شعور كي بروفون اللي كي ابيت تو الموند دونك واحد كي يتساءل روحه اشاك فوا منيش خايف كيسكي دونك هذاك اللي يعطي نتيجه مثلا باش نكذب pas faire face التونسي معروف عليه يخاف من مرته ولا سي ان كليشيه سي ان كليشيه وفات هو مي معناتها حتى كان ظاهره موجوده برشا هي سي ان ريزولتا هي معناتها كونسيكونس نتيجه الكون الواحد اللي ما يعرفش يروحه انكور اون فوا كي نعرف روحي ونفهم علاش وصلت انا مثلا جو في نهرب ما نحبش نواجه على خاطر باش تقولي هكا وباش تقولي هكا وباش تسالني وباش تعيفني في روحي وباش تشك والكل وشنو اللي يخليني جوستومون نجلب روحي حتى التصرف هذا ولا الفيرسيون هذايا نتاع العبد اللي هو شاكك فيا خوف اللي انا عندي
ينجم يكون خوف الانسان هذاك يهرب عليا. La peur de ne pas être accepté, la peur de l'abandon, voilà, c'est vraiment toujours une question de peur. La peur de manquer, حتى بالنسبة للفلوس، بالنسبة هذاك اللي يخلي يوليوا عنا تصرفات لا واعية باش نكذب، باش نستريسي زاده pour piquer parfois des colères. حتى par exemple فماشي أكثر شيء من تحب صغارها. On ne va pas prouver ça. Pourtant ساعات تشوف تصرفات مع أمهات مع صغارهم نتاع غش كبير برشا، سياح تبهذيل برشا للصغار، alors que هي تحبهم. وهي علاش؟ الستريس والخوف، كونه ما يسمعش كلامها، كونه ما ينجحش، كونه يتيح، كونه يكسر كل حاجه، حاجات اللي هما ينجموا يكونوا تافهين، mais c'est toujours la peur qui est là qui fait que نتيحوا dans des réactions يظهروا من برا ما عندهم حتى علاقه مع الخوف، اما كي تخمم وتلوج وكل تلقى سيتو. Et donc c'est un travail sur soi. علاش c'est important باش انا باش نستعمل كلمه نداوي بالمعنى معناتها جو غيري سي بور كي سون اون موا، وهذاك اللي يعوض الستريس. كاب اف ام الكلمه ليك.